السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، كلشي هو هذاك. نتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيدة وشي moral غزال بحالكم. اختي هذه هي ال signature ديالي، عندكم تنساوها صراحة الله باش تعرفوا راسكم راكم هنايا. اليوم ما كنتش مقررة كاع انني نحط شي فيديو ولا ما كانش عندي كاع ال moral صراحة الله، ما كانش عندي النفسيه. قلت هذا النهار بلاش، بلا ما نحط فيديو. وسبحان الله، من بعد واحد الحاجة طلعت لي ال moral على غفله. بدا انا لقيتوني في البنك وكنصور ودايره الميكرو. كنتمنى ان شاء الله يا ربي ما يجيش صداع واخا هكاك. مهم نكمل لكم. كنت جاية عند ميمه على واحد الغرض صافي، ونيت نشوفها ونشوف مرات حبيبي ناديه. المهم نجلس معاهم معكم نديرو جو عائلي. وشنو، سبحان الله، لقيتهم فين غيمشيو ما كانش على بالي. وهاد الايامات كاملة وانا كنتسنى غير هاد الفرصة هادي وغير هاد اللحظة هادي. شوفوا سبحان الله مع من غتكتاب وكيفاش كتابت. عيطت ليهم قلت لهم راه واش راكم في الدار، باش ما نجيش زعما حتى لهنايا ونتعذب وداكشي ونعلمهم. قالوا لي اه حنا في الدار، ولكن دابا شوية غادي نخرجوا. قلت لهم فين غتمشيو؟ قال لك لا لا غيمشيو للحمام. وانايا ماشي هي شي تحميمه يا اختي ديال القلب نيت، ولكن شوفوا واخا تسمعوني بحال هكا، اكثر وحده كتسخف في الحمام هي انا. عرفتي دغيا كنسخف. مع السلام عليكم. وعليكم السلام. دغيا دغيا ما عرفتش صراحة الله. وهذه فرصة كبيرة انني نولي نسولكم واش نتوما بحالي. كندخل للسخون، كنجلس شوية شوية كتشدني الدوخه اختي، وقلبي كنبقى نشوف حدايا كيزدح هكا وما كنبقاش قادرة كاع. صافي الا نضت كتشدني الدوخه. وانا يا اختي عزيز عليا داك نجلس في الحمام ونبقى شحال وانايا غير كنستمتع به، ولكن للاسف ما كنقدش عليه بزاف. ولكن صحابك زعما نكرهو ولا شي حاجة نهائيا، كنمشي اختي وكنسخف، ولكن هو اللي ما نكرهوش. سبحان الله كيعجبني الحمام ديال الزنقه. وواخا شحال هادي هادشي شي 4 سنين تقريبا مورا كورونا ما بقيتش مشيت ليه، ولكن دابا حاليا تبليت به واحد البلية زوينه. ومن رمضان لدابا وانا كندوش غير في الدار، وكتجيني داك التدويشه يا اختي ثقيلة على القلب وتا شي حاجة زعما لهلا يخطي لينا الحمام المغربي. انا غير فاش كنكون كنشوفو هكا في انستغرام ناس كتشهرو وكتهضر عليه كنكون فرحانه. الحمام المغربي غير حمام كيجيب لي الفخر ديال المغرب، وحق الله هادشي غير حمام ما حتى شي حاجه. داكشي علاش واخا ما عنديش بعدا الحوايج، ماشي ما عنديش الحوايج ناقصني هكا. مسكينه كملات ليا ناديه قالت لي هاكي بصحتك البيجامه وكل شيء، ونسيت انه ما عنديش les produits ديال الحمام، حيت الله يخليكم اختكم باسمه كدير ال bain douche ولد عمو وبنت عمو وهذا شامبوان وهذا démêleur. مهم كندير الحمام على حقه وطريقه وبقوامه، ولكن ماشي مشكل. دابايا غنقضي باللي كان بعدا غير منين نفرح. شوفوا سبحان الله مفرحني غير حمام، يا حمام خليني ندير معكم فيديو نكون فرحانة واخا ما كنتش عواله عليه كاع. المهم هما راه كيتسناوني دابا، ما نزيدش نطول عليكم. نمشي للحمام شوفوا قبل وبعد واش غتبدل شي حاجة ولا لا، وخليكم معايا. البنات انا لقيتوني يلاه رجعت من الحمام. هانتي يا اختي شوفي والشان مع من جا، شكر راسي عند ها هو شخصيا ماشي عداش شخصيا معاكم. المهم البنات حنا راه عرفتي ما شاء الله واحد الجو عندنا في فاس. الناس فاس هما اللي غيعرفوني علاش كنهضر، وهما اللي غيحسوا بيا، حيت انا عرفتي كنهضر معاكم وكنشوف هكا في السرجم. والله حتى غنوريه لكم، تسناوني غير واحد الدقيقة. واحد الجو كئيب كئيب، وانا قلت له ما كتعرفش صراحة الله. الا شفتوني في الاول الفيديو كنت متحمسة وكذا واجي، وتا دابا الحمد لله، اللهم لك الحمد على كل حال. ولكن ما عرفتش انا سبحان الله علاش كتعجبني الصيف وكيعجبني الشمس، حيت كنشوف الدنيا منورة وزوينه كنحس انا بالراحة وكنكون فرحانه. اما الجو ديال الشتا والسما مظلامه تيخنقني. انا بحال هكا ما عرفتش شكون اللي بحالي، ولكن انا كيخنقني. وصراحة الله تقاتلت زعما باش نحط لكم الفيديو اليوم، يعني على البارح. المهم نتوما غتشوفوه حتى لغدا، انا كنصور اليوم ولكن نتوما نقدر نحطو حتى لغدا ان شاء الله باذن الله. الا كتاب مع المكتب، والله ما كتعرف. كنت متحمسة خصوصا فاش بديت في الاول وراكم شفتوني، وكنت عادي كنقول ماشي مشكل، ولكن قدر الله ما شاء فعل، ما انتحيتش وما ساعدنيش الحظ. ولكن لقيتينا انا وناديه دابا راه حنا في الكوزينة، بغينا نوجدوا حريشه. راكم عارفين احسن حاجة هي داك الفطور ديال مورا الحمام اختي، كتجي كتصاوبي كاسكروط وتجلسي وترتاحي وتصنتي على عظيماتك، داكشي اللي باغيين نديرو حتى حنا ان شاء الله باذن الله. وقبل ما ننسى تشوفوا معايا الجو اللي عندنا حنا دابا في فاس. البنات شوفوا بعدا غير السرجم كيف داير، هادشي قبل ما نحل. ها نتوما شوف شي السما، عرفتي هاد الجو انا راه كيسالي معايا والله حتى كيسالي. شوف واخا غيفسك لي التليفون ولكن ماشي مشكل، ماشي خسارة فيكم. ما عرفتش ماشي في كاع المدن bien sûr غيكون هادشي هذا. الله البرق. شكون اختي اللي كيخلع هاد الاجواء؟ صراحة الله انا ما كيخلعونيش، ولكن سمعتو لا ولاو يخلعوني صافي. هاد المرة جات مجهده اختي، الله يعطينا على قد النفع يا ربي، والحمد لله الحمد لله على كل حال. ها هي هاد الحاجة صاوبتها ناديه مسكينه، انا كنت عواله يلاه غنحداك زعما معاكم ونصاوبها، صافي ما شاء الله سبقاتني على ما جيت نعاود انا هنا نهضر معاكم حتى لقيتها دارتها، ولكن مرة واحدة اخرى ان شاء الله، مرة واحدة اخرى ونشاركها معاكم. ها نتوما شفتوا مع هاد الجو هذا وهاد الشيوه وشي برد داتاي بالإقامة. المهم حنا كنقول لها الإقامة هي النعناع. الحياة الحياة. اليوم يلا اكتشفت هاد la marque هادي، اول مرة نشوفها في مرجان الصراحة بالله. وقيلا تقريبا بحال مينيسو. المهم انا يلا اكتشفتها، ملي مازال ما اكتشفتهاش، يلا دخل معايا تكتشف. صباح الخير حبوبات ديالي، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ هذا الفيديو هذا بالضبط. فيه شي 4 ايام، كل مرة لقطة في لقطة في لقطه، ولكن راني بديت نولف شوية بشوية انني نشارك معكم كل شيء. وداكشي علاش انا عارفاكم دابا وصلتوا النص ديال الفيديو ومازال ما فاهمين حتى شي حاجه. غنشرح لكم بشوية بشوية ان شاء الله باذن الله. وسمحوا لي على هاد الغبرة هذه، كنتمنى تكون اخر مرة، اول مرة واخر مره، حيت اصلا كنت مضطره. والا لاحظتوا في الاول ديال الفيديو قلت راه ما كنتش عواله انني نحط فيديو وكتاب، زعما بديت كنسجلوا لكم داكشي وكنت عواله نحطو، وسبحان الله شتي كي جا مع داك الجو غيرني شويه. ما انا واحد الانسانة كنموت على الصيف، واحد الانسانة كتحماق على الصيف، وزيدها في فاس. كم كتعرفوا الحرارة ديال فاس كي كتكون، وبنادم ما طايقش راسو كاع، ولكن انا كتعجبني، ماشي كتعجبني زعما كجو ولا داك الصهد وداك الموت، كيعجبني الشمس. انا فيما كانت شميشه انا مزيانه، واخا يكون دابا هي هذا الجو هذا الغيام والسما مغيمه وحزينه، كنكون حتى انا حزينة معاها، سبحان الله ما كيتغير لي الجو. اما فاش كتكون الشمس كنكون انا فرحانة ومزيانه وكلشي هو هذاك. كما قلت لكم ماشي بحال في الصيف مثلا كاين شي ايامات كيكون الصهد وداكشي والسما كتكون مغيمه، لا انا داك النهار ما عنديش معاه. المهم البنات كما شفتوا شاركت معكم، مشيت لذاك ال magasin، صراحة الله ما خديت حتى شي حاجة، ما كنتش عواله اصلا، انا غير مشيت مع ماما نتقدى ودرت هكا، هي خدات داكشي اللي خاصها على حساب الريجيم، وانا شفتو انا اول مرة صراحة الله انا شاركت مع البنات اللي اول مرة تا هما يكتشفوه معايا، اما البنات اللي déjà كيعرفوه انا ما عرفاش. وصافي ضربت فيه دويره، صراحة الله فيه حويجات زوينين، ولكن انا ما كنتش عواله. المهم البنات انا اليوم غادي نتعاود معاكم، و même temps لقيتوني غنصاوب المكياج باش نمشي لواحد البلاصة اللي غندوي لكم عليها دابا. المهم هذا هو الكريم اللي كنرطب دابا انا به وجهي، زوين صراحة الله عجبني، انا وافقني على حسب انا البشرة ديالي مختلطة، ما هي دهنية ما هي كتقشر، وانا الله يخليكم عاد اكتشفت هاد الحقيقة هذه. ديما كنت ظالمه وجهي، كنت كنقول عليه دهني، ساعة مسكين صدق مختلط. هاد البلاصة هادي كتبقى لي ناشفة، هاد البلاصة هادي كيبقاو ليا دهنية، وحتى هادي معاهم، وهنايا بعض المرات كتبقى كتنشف ليا. المهم البنات الترطيب راه مهم للبشره. انا لقيتوني كنرطب وجهي، شتي حتى اللي ما عندهاش تاخذ غير بوماده صفراء، غير بوماده صفراء والله يا اختي غزاله البشرة كتصلح لكلشي صراحة الله. انا كانت بشرتي مختلطة وكنت كنديرها والله الا كانت كتوافقني. المهم جربوها، وافقاتكم هو هذاك، ما وافقاتكمش ما ديروهاش. المهم انايا كانت كتوافقني صراحة الله وكنت كنديرها. ثاني حاجة في هذا الموضوع اللي جيت بغيت ندوي لكم عليها، زعما ثاني حاجة شنو هي؟ بعدا واحد الحاجة، انا البنات راني ما عمري صاوبت حجباني، هانتوما شفتوا بغيت نخليهم طبيعيين، ما عمري بغيت نقيس فيهم زعما صراحة الله. وفرحت انه منين بدات يسرا هكا كتعلم الميك اب ودارت لي الميك اب وحاولت انه تخلي، يعني لقيت انه الحل يقدر يبقاو هكا طبيعيين، فرحت باش من انا اختي ان شاء الله العراسيتي اللي مازال ما عرفتهاش فوقاش ما نحيدهمش. البنات واحد الحاجة واخا قلتها البارح في ال live، الناس اللي كانوا معايا البارح في ال live، ديك القصة اللي عاودت راه ماشي ديالي، عاودتها على اساس ديالي، ولكن هي راه ماشي ديالي. انا ما عمري تزوجت، ما عمري طلقت، ما عمري تزوجت يعني باش نطلق. هادشي هذا كتوضيح، حيت شفت الناس في les commentaires كيقولوا لي واش هذه هي قصتك اللي باغا تعاودي لنا؟ لا، قصتي انا مازال جاية في الطريق، وغننقز لكم واحد المرحلة من قصتي وغنجيكم بحال هكا من التالي، ولكن ضروري خاصني نشاركها معاكم. الحمد لله ربي وفقني انني نمشي نسجل في centre américain، يعني مركز اللغة الامريكية. ان شاء الله بغيت ناخذ l'anglais. كما كتعرفوا l'anglais واحد اللغة اللي مهمه، واخا انا سبحان الله سبحان الله ما عنديش معاها. من شحال وانا عرفتي شحال وانا كنتقاتل ملي خديت الدبلوم ديالي وانا كنتقاتل باش انني نقراها، وشحال ديال المحاولات، وكان صراحة الله المحاولات كاملة في الدار. كنت ديما كنقول انه خاصني زعما خاصني نتعلمها غير في الدار، ما عنديش الوقت ديال ال centre. ولكن في نفس الوقت اكتشفت انني انا واحد الانسانة الا ما مشيتش. وكنت في شي مدرسه وزيروني اختي وقرصوني وحطيت فلوس باش نحس بها، ما غنتعلمش. حيت الصراحة الله كان كيجيني داك الحماس في الدار سيمانه وكنوض ونكتب في المذكرة ديالي وكل شيء. المهم بعدا واحد الخبر واحد اخر، ان شاء الله اليوم غنمشي لدارنا عند ماما حليمه. توحشتو بزاف ماما وبابا خوتي. كانت غير الظروف اللي مخلياني هنايا، راكم عارفين على حساب القناة الا مشيت حتى لتمايا تقدر توقع شي حاجة، خصني عاد نجي. قلت اللهم حتى نكون قربت نصفي اموري. ودايو معايا البنات، دايو معايا بالتيسير ان شاء الله. الله يسر اموركم حتى نتوما، اللهم يسر ولا تعسر. المهم كما قلت لكم، انا اول خطوة درتها هي غناخذ اللغة الانجليزيه، وما كنتش انا عييت والله لا عييت باش انني ناخذها في الدار، ولكن كحل الاخير انني نشوف شي centre، واختاريت centre américain هنايا في فاس. وان شاء الله دايو معايا البنات، نتفوق فيه ان شاء الله من هنا ل 3 شهور وتلقاو عندي الدبلوم. ضروري غادي نشارك معكم كل شيء. واليوم غادي تكون عندي اول حصه، صبروا عليا اختي صبروا، اول حصة. رجعت ليا من الذكريات ديال القراية، وكي كنت زعما فاش كنت كنقرا وكنت كنزير راسي وبزاف د الحوايج. داكشي علاش انا قلت لكم ما بغيتش نحرق المراحل ديال القصه. نهار ان شاء الله نعاودها غتفهموا كلشي وتفهموا علاش اصلا من قبل ما كنتش دايرة centre ديال اللغة حتى لدابا. ولكن هذه خطوة زوينه. شو سبحان الله، النهار اللي فتحت اليوتيوب بشوية بشوية بديت، يعني من موراها بديت لقرايتي. وان شاء الله انا قلت لكم الناس اللي كتبغيني واللي باغا تتبعني من قلبها، ما عمري غنخيبكم، وغتشوفوا ان شاء الله بسمه غير ديما الفوق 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 ان شاء الله يا ربي، ولا لا تخيبني. المهم انا قلت لكم غنبدا ندير المكياج، ماشي شي مكياج، غير شي حاجة خفيفة هكا باش ما نخرجش اختي صفرا بحال هكا. انا ما عنديش مشكل في المكياج، كنخرج بمكياج بلا مكياج. اي دابا بغيت نشارك معكم مكياج المتواضع اختي. ايوا هادشي ما كان البنات. انا غنسمحوا لي نحاول نشارك معكم اي référence عندي هنايا تحتاجوها. وحتى واحد ال commentaire البارح الناس كتهضر لي على الصباغه ديال الشعر اللي كنت دايرة من قبل. انا غندير هذاك، مخليه فيديو خاص، هذاك فيديو خاص، وراه قريب قريب غندير واحد اللون عاوتاني. غندعي ان شاء الله يخرج على خير وبخير، حيت هذا المرة الالف غنهضر عليها ما خرجش كيف بغيت، وما خرجش داكشي اللي اصلا انا باغا نهائيا. داك النتيجة اللي كانت راضياني انا بعد الاولى ما كانتش عجباني. عجبتني في الاول قبل سبحان الله ما ندير قناة وقبل ما نبان، ولكن دغيا دغيا مشى. الناس اللي باغيين دير الاحمر، وجدوا راسكم انه في اي غسله غادي تحيدوا شامبوان احمر، غتحيدوا ال démêlant احمر، الفوطات ديالكم غيوليو اللي فوطها بيضة غتولي حمراء. المهم صراحة الله كيدير شوية المعاناه، ولكن كيجي زوين. غير انا ما خرجليش كيف بغيت. المهم خليكم معايا البنات. المهم انا لقيتوني دابا وجدت. سمحوا لي ما قدرتش نشارك معكم المكياج حيت راني تعطلت، اول حصة حشومه تمشي معطله. المهم انا راني متحمسة بزاف بزاف. وعلى فكرة اللي بغات شي référence ديال شي عكار، المهم هذا اللي درت صراحة الله عندي مزيونين. ومن هذا الفيديو هذا كنبغي نشكر شكر خاص لخالتي سميه، شكرا ليها بزاف بزاف. علاش انا اصلا بغيت نوجه لها التحيه؟ حيت هي صراحة الله هي اللي كتصيفط لي المكياج من قبل ما نبان كاع في مره، عرفتي من فوقاش، وهي كتعامل صراحة الله مع الام ديالي وكتواصل مع الام ديالي، ولكن ما عمرها ما نساتنا، ديما بحالها بحال كتعتبرنا بحالها بحال وليداتها. ما عمرني نقصتني الحمد لله شي حاجة ولا حسيت المهم ناقصني شي حاجه، بفضلها هي الله، بفضل الله سبحانه وتعالى وفضلها حتى هي. كنشكرها شكر بزاف بزاف، واخا انا ديما كنت كنشكرها في الخاص وما عمري كانت تحت لي الفرصة انني نشكرها حيت ما كانت عندي حتى شي قناه. انا قلت لكم هاد السيدة ديما كانت كتشكر كتصيفط لينا. انا البنات راني متوترة بزاف حيت اول حصة وثاني حاجة الوقت. مهم كنقولها شكرا بزاف بزاف هي وماما رجاء اللي مسكينه شجعتني بزاف بزاف باش انني انا ندخل ال centre ديال امريكان ونمشي نكمل قرايتي، وكانت كدعمني بزاف. والله شكرا ليها بزاف وشكرا للمتتبعين كاملين. وانا كنقول لكم شكرا من دابا حيت عارفاكم غتفرحوا ليا، ولا لا يخطيكم ودعوا معايا بالتوفيق حتى نتوما الله يوفقكم يا ربي. بسلامه، نتلاقاو في فيديو جديد. صافي بس ما تمشي. صافي. غادي تمشي علينا. دابا بالحق نمشي غير نقرا. نقرا انا مازال ولاية. خلوني نقرا على راسي. مرحبا. لا يخطيك. وصلني امين ربي، وصلني حبيبي يوسف ان شاء الله باذن الله. وحنايا زربانين تك تك. ماشي غير زربانين، مشى الحال كاع اصلا. دابا خصنا normalement ثلاثة نكونوا تما. شو شحال؟ المهم نكون خير. هذه ثلاثة. ديالي انا ساليت la séance ديالي، اول séance. مهم ما بغيتش نسالي الفيديو بلا ما نقول لكم السلام عليكم. الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله ترقبوا كواليس اول حصة ونقول لكم كيفاش وصلت، واش وصلت معطلة ولا لا. المهم الفيديو الجاي غنقول لكم les détails، وراه عندي واحد la commande باغي نشاركها معكم. السلام عليكم.